أولا التحديات التي تواجهنا، ثانيا الرهانات التي تنتظرنا، وثالثا مهام المدرسة ومفهوم العيش معا في سلام، الموضوع الذي اختر لهذا الدخول المدرسي، ورابعا ما هو منتظر منا جميعا. أبدأ إذن بالتحديات. كما تعلمون التحدي الأول الذي يجب رفعه هو تحدي الجودة، ولكن جودة المدرسة مرهونة أولا وقبل كل شيء بجودة التأطير لتقديم تعليم ذي جودة للمتعلمين، ومن ثم محاربة الرسوب والتسرب. وإن جودة التأطير لا سيما الأساتذة تقتضي أولا تفتح على المستجدات البيداغوجية من خلال التكوين المستمر، ثانيا مراجعة الذات باستمرار عن طريق تقييم ذاتي مع تكفل الإدارة بالتحسين المستمر لظروف العمل، ثالثا حب المهنة، حب العمل الذي نؤديه كحبنا لوطننا بالتحلي باستعداد وتفاني وتضحية، لأن تطور النظام المدرسي يحسم قبل كل شيء داخل حجرة الدراسة في قطاع التربية الوطنية أكثر من أي قطاع آخر. يمكن التكوين المستمر عن طريق تحسين المعلومات وتحسين المستوى، اكتساب مهارات مهنية جديدة. إن التحكم في مهنة التدريس يتحقق بالممارسة اليومية داخل القسم ومساءلة الذات باستمرار، بفضل التجنيد والالتزام الذي يتحلى به الجميع. سيكون بإمكاننا رفع ذلك التحدي المتمثل في إقامة مدرسة تكون في خدمة المتعلمين، في خدمة تكوينهم وازدهار شخصياتهم حتى يكونوا مواطنين أكفأ قادرين على التفكير والتقييم، مواطنين باستطاعتهم تصور مشروعهم الشخصي للاندماج في المجتمع وتفتح على الآخرين، وهم فخورين بجزائرياتهم بمركبتها ثلاثة: الإسلام والعروبة والأمازيغية. بعد هذا العمل المهم الذي تؤديه المدرسة لضمان مصالحة حقيقية، مع ذلك يأتي تحدي الثاني المتمثل في تكفل الفعل بالتلاميذ الذين يعانون من صعوبات في الدراسة، وذلك بفضل المعالجة البيداغوجية، لأن تحدي المدرسة لم يعود يتمثل في توفير مقعد بيداغوجي لجميع الأطفال، بل أصبح يتمثل في توفير نفس الفرص النجاح لجميع المتعلمين. فلا يمكننا عدم الاهتمام لما نشهده اليوم من ارتفاع الطلبة من الدروس الدعم خارج الحرم المدرسي والإقبال المتزايد على هذه الخدمات. إن كفاءة الأستاذ لا يمكن تقديرها على أساس المستوى الأكاديمي وتجربة أو الترسيم فحسب. إن أفضل طريقة يمكن من خلالها تقييم نجاعة الأساتذة هي تقديم أدائهم داخل القسم، وأيضا بل لنقول خاصة درجة التقدم الذي حققه تلاميذهم. إننا نقول هذا ونحن ندرك أنه ومهما كانت المجهودات المبذولة من طرف كل واحد لا يمكن للنتائج أن تكون في مستوى تطلعات إذا لم ينعم الحرم المدرسي بالاستقرار
والسكينة اللازمة، وهو ما يقودنا إلى الحديث عن التحدي الثالث الذي يجب علينا رفعه، وهو توفير مناخ دراسي يساعد على التعلمات. إن الدولة الجزائرية لم تتوقف يوما عن منح عناية خاصة لقطاع التربية الوطنية بتخصيص موارد هامة واستثمارات كبرى، وهذا الدعم تواصل حتى في ظرف مالي ضعيف الذي نعيشه من خلال الإبقاء على توظيف في القطاع والرفع التجميد عن مشاريع والتحسين الوضعية المهنية الاجتماعية للموظفين. إن هذا الموقف ثابت للدولة يتطلب منا جميعا تقديم المقابل، خاصة اليوم. إن مساءلة الذات يجب أن نعبر عنها بالتزام والتجنيد. يجب على كل أفراد الجماعة التربوية الوقوف وقفة رجل واحد. من جهتنا سنواصل مساعي الحوار والتشاور مع شركائنا الاجتماعيين والعمل على حل المشاكل الاجتماعية المهنية العالقة على المستوى المحلي بمراعاة أحكام القانون والموارد المتوفرة في ظل الوضع المالي الصعب للبلاد. علينا أن نرفع هذه التحديات، خاصة في ظل الرهانات الكبرى التي يفرضها سياق جيوسياسي وحالة عدم الاستقرار التي تعرفها بعض الدول الجوار. لقد دفعنا الغالي في سبيل استقرار بلادنا، كما فعلنا بالأمس لاسترجاع سيادتنا واستقلالنا. يجب ألا نرهن كل هذه المكاسب بقلة اليقظة أو بسذاجة مفرطة. إن الخلاص والتأمين الذات من هذا التحديد الذي قضى على حضارات بكاملها يمكن في رجوع إلى الأصل، رجوع إلى ما يجعل منا جزائريين أحرار، مع كل ما يحمله ذلك من قيم تسامح والإنسانية والحوار وتبادل، باعتبارها قيم تقاسمها الجزائريون عبر تاريخهم طويل وتورثها الأجيال جيل بعد جيل. وإن العناية بتدريس تاريخ بلادنا السياسي والاجتماعي والثقافي كان دوما انشغالا كبيرا في قطاع التربية الوطنية، وقد تجلى ذلك مثلا في إدراج رسائل حسيبة بن بوعلي وزبانة والعاقد لطفي في الدرس الافتتاحي لموسم الدراسي 2016-2017، وإدراج الشعر الذي كتبه مفدي زكريا في السن 16 سنة حول الوحدة الوطنية في الدرس الافتتاحي لموسم دراسي 2014-2015. كما تم تعزيز الرصيد الثقافي والتاريخي للتلميذ من خلال المضامن الدراسية التي تثمن الموروث الجزائري المحلي حيثما كان عبر الوطن، وتفعيل زيارات المتاحف والمعالم الثقافية والتاريخية، وحتى اختيار الولايات التي يتم منها الإشراف على انطلاق الموسم الدراسي يستجيب لهذا الانشغال حتى نسلط الضوء على ثراء الموروث الجزائري، كما هي الحال هذه المرة من ولاية معسكر. ولاية الأمير عبد القادر فمن الغايات التربية كما جاء في القانون التوجيهي.
تجدير شعور بالانتماء للشعب الجزائري في نفوس أطفالنا وتنشئتهم على حب الجزائر والروح الاعتزاز بالانتماء إليها، وكذا تعلقهم بالوحدة الوطنية ووحدة التراب الوطني والرموز الأمة. ترقية القيم الجمهورية والدولة القانون، إرساء ركائز مجتمع متمسك بالسلم والديمقراطية، متفتح على العالمية والرقي والمعاصرة، بمساعدة التلاميذ على امتلاك القيم التي يتقاسمها المجتمع الجزائري والتي تستند إلى العلم والعلم وتضامن واحترام الآخر والتسامح، وبضمان ترقية القيم ومواقف إيجابية لها صلة على الخصوص بمبادئ حقوق الإنسان والمساواة والعدالة الاجتماعية. من هنا جاء اختيارنا لموضع العيش معا في سلام مكسب ومبدأ تربوي ومواطني، ليكون شعار هذا الموسم الدراسي الجديد، خاصة وأن المنشور الإطار الذي تم توزيعه في شهر جوان قد نص في نقطة 103 على تعميم استخدام ورشات عمل للتفكير المشترك في التربية المدنية على مستوى المدرسة الابتدائية والمتوسطة قصد ترقية العيش معا في السلام. المطلوب هو أن نتساءل: ماذا نفعل وكيف حتى يصبح نبذ التطرف والعنف موقفا موحدا؟ إن للمؤسسات ومن بينها المؤسسة المدرسية دور مهم في ترقية رؤية إيجابية وبناء تقارب يعزز الالتفاف حول مدرسة الجودة. من هذا المنطلق نحن نعمل في إطار تكوين المبني على النهج العلمي، على أن يقوم الأستاذ بتحضير التلاميذ لفهم الحقائق المادية والاجتماعية، فهم الغير ومواجهة الشكوك والرسوب. أن يقوم الأستاذ بالتكفل بالتلاميذ الذين يواجهون صعوبات في التعلم، أن يؤدي الأستاذ رسالته الأساسية المتمثلة في منح التعليم وجعل التلميذ يتعلم. وأختم مداخلتي بما هو منتظر منا. المطلوب هو أن يتجند الجميع لأولا ضمان استمرارية عمليات التعليم والتعلم، إعطاء مكانة للنشاطات الثقافية والرياضية، وتجنيب تلميذ الطور التعليم الإلزامي اللجوء إلى دروس الخصوصية. بداية أريد أن أتوجه الخصوصية. المكان غير ملائم على كل حال لخطاب لأنه قصير جدا. وفي الأخير، وإذ أشكركم على حسن الإصغاء، أتمنى لكم النجاح وللجزائر الحبيبة المزيد من التقدم في ظل الأمن والاستقرار. والآن أعلن رسميا عن افتتاح السنة الدراسية 2018-2019 وشكرا.